يا صباح الجمال، ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اول يوم مدرسه بقى، وتحضر اول يوم مدرسه، وصحيان الساعه 6:30 بقى، وهتبدانا بقى ايه العقد التنازلي. اول حاجه كده بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بقى هنجهز السندوتشات، حاجه بسيطه جدا زي ما انتم شايفين. والنهارده هنجهز السندوتشات لمكه بس، الكبار بقى يقوموا يجهزوا لنفسهم. طبعا يعني طبعا اول يوم مدرسه عند كوكي النهارده داخله كي جي 2، فحبيت ان انا ايه اصوره كده عشان يبقى ذكرى كده، عشان لما تكبر ان شاء الله تشوفوا كده. ايه رايكم في الجمال؟ يا ترى بقى كده مين عندكم راح المدرسه ومين لسه؟ سنه سعيده علينا وعليكم وعلى الامه العربيه كلها، اللهم امين يا رب العالمين. وقولوا لي كده، حضرتوا اللانش بوكس ولا لسه؟ وصحيتوا كده ووديتوا عيالكم المدارس ولا هم بيروحوا؟ مكة بنتي صاحية من الساعة 6 وعايزة تروح المدرسة، مش قادرة اقول لكم. فكريني زمان لما كان بيجي العيد مثلا ولا حاجة، كان الواحد بيصحى بدري جدا كده عشان يقوم يلبس بسرعة كده ويطلع مع اصحابه. مكة فكرتني بالايام دي. يا رب الفيديو يعجبكم ان شاء الله. اخبار عاملين ايه؟ طبعا اول يوم مدرسة مع كوكي. وريني يا كده الامر، وريني الامر ان شاء الله يا اختي كاملة ولا كل الناس. اول يوم مدرسة بقى، ومكة صاحية الساعة 6:30. لازم نغسلنا الا يكون. بصي القمر، صباح الفل، ايه الاخبار؟ انت رايحه فين؟ رايحه المدرسه. حلوه المدرسه؟ جميله؟ مبسوطه؟ مبسوطه قد ايه؟ مبسوطه كل ده؟ ماشي. يلا تعالي، يوم سعيد يا قلب ماما. بقى مكة هتروح تشتري حاجه حلوه. تشتري حاجه حلوه ايه؟ اشتري حاجه حلوه، تيتا وعصير. تيتا وعصير؟ هتخلص سندوتشاتك؟ سندوتشاتك كلها تخلص. ماشي. والميه بتاعتك معاك؟ ماشي. كل حاجه تمام، وهجيب لك الحاجه الحلوه عشان ايه؟ كل حاجه لازم تخلص النهارده. كل حاجه. تمام؟ هتتصاحبي على اصحابك؟ هتتصاحبي عليهم على طول؟ خليكي مؤدبه في الفصل. اسمعي كلام الميس. واول ما تدخلي تسلمي على الميس بتاعتك على طول. هتقولي لها ايه؟ هقول لها عامله ايه؟ هتقول لي الحمد لله. شاطرة يا مكة، هي دي البنات، هي دي البنات الصح. تاني كيكاهوز وايه؟ وبسكوت. وعايزة العصير؟ طب يلا تعالي. اجري يا كوكي، رايحة فين يا كوكي؟ هتسيبيني؟ تعالي معايا بقى. ادخل اقعد معاكي يا مكة؟ يعني ادخل معاكي وهتقعديني على الكرسي بتاعك؟ بجد؟ وعليتك وجهت الشمس. طب الشمس مش مخلانا عارفين نفسنا.